ونبدا السفرية ديالنا بالتقوليبه الاولى. باقي ما لقيتش فين نعس الدراري وبنات، كلشي عامر على اللي بغى يسافر زعما بحال هاد النهارات. انا راه نسيت اليوم راه 14 فيفري زعما، وراه الناس شنو اللي موجود داكشي اللي داير 4000 درهم 5000 درهم النهار. يمكن هاد الليلة غندوزوها برا. المشكل زعما ماشي مني انني ما ريزيرفيتش قبل، mais ما كنتش عارف راسي المدينة اللي غنزل فيها اللي هي خيرونه واش غنلقى transport بالعشيه باش نجي لهنا ولا لا. الحمد لله لقينا transport، ولكن ما لقيناش فين ننعسو. هنايا كيبدا التخمام وهنايا كيبدا التفكير، شنو غنديرو زعما. هي راه في الاخر غنعسو غير فين هو المشكل. ترى الاخر والله حتى الاخر الدراري وبنات قال لك باقيين غير ثلاثة لوطيلات يا سيدي، وهاد ثلاثة لوطيلات اللي باقيين برشلونة ماشي في برشلونة وانما خارج برشلونة ب 15 كيلومتر. الليل طويل بزاف. دابا ملي جيت نقلب ونفهم لقيت راه اليوم السبت، اصلا برشلونة كتكون كلها عامرة، زائد عيد الكفار. من اليوم عيد الكفار، علاش؟ بسبب حنا غنباتو في الزنقة. تخيل دابا واحد هاز bouquet de fleurs غادي بيه فرحان يدير المدام ديالو ولا خطيبه ديالو، بغينا نباتو طالبين والو، بغينا نعسو. ها انسان عادي، انسان عنده واحد الرزق، باغي يأجر واحد المنزل ولا يأجر واحد الغرفة وما لقاش في وحده من أكبر المدن في أوروبا. يلا زيد. قال لك كاين حتى كارنافال. قلت له شنو هو الكارنافال عاوتاني؟ ما بقاش غير اليوم السبت وعيد الكفار، كارنافال اخر. شنو هي الرابعة اللي باقي ما عرفتش؟